بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسعادة. ايوه، زي ما احنا قايلين كده في العنوان، ارميها في الكبة او الخلاط. جربي الوصفة دي ومش هتندمي. هنا احنا غسلنا البسارية ونضفناها زي ما انتوا شايفين. يلا بقى كده نبدأ وصفتنا، وهي نبدأ كده. هنا معانا 5 معالق رز، غسلناهم حلو جدا وصفيناهم من ميتهم. سيبناها تتصفى، بعدين ضربناها في المطحنة كده ونعمناها زي ما انتوا شايفين. وهنا معانا الخضرة بتاعتنا، وهي شبت وبقدونس وكزبرة وربطة، يعني بصلة خضرة وبصلاية عادية وسط، وتلات أربع فصوص توم، ومعانا الكمون وكزبرة وشطة والملح بتاعنا. هنبدأ ناخد الخضار ده كله والبصل والثوم والبهارات بتاعتنا دي كلها، وهنقطعها ونحطها في الكب. احنا ممكن نستبدل بدل الرز ده ايه بقى. ممكن نحط بداله بقسماط او فيجيتار، ممكن يغنيكي خالص عن الرز. بس انا هنا فضلت الرز وقتها اللي كان متاح عندي. فهنا دلوقتي بدأت افرم الخضار اللي هو البقدونس والكزبرة والشبت والثوم والبصل والبهارات بتاعتنا. بدأنا نفرمها حلو جدا في الكبة. زي ما انتم شايفين. هبدأ بقى انزل بقى بالبسارية بتاعتي. هنا طبعا انا منضفاها حلو جدا، وشايلة بطنها وشايلة راسها وشايلة ديلها، يا دوب بس سايبة الشوكة فيها. مش هتبان، ما تخافوش وما تقلقوش وجربوها. هبدأ بقى افرمها كويس جدا في الكبة. بصوا شايفين، هنا احنا فرمناها في الكبة. ممكن تعملي نفس الخطوات دي في الخلاط، يعني ممكن نعملها في الخلاط. هنا انا ما كنتش حطيت كمية الرز كلها، كنت بتأكد انها تحتاج كمية الرز ولا لأ. هما كان حوالي 5 معالق مليانين، يعني كوباية صغيرة. هبدأ بقى هنا لأ، يعني كده لأ، كانت محتاجة تاني. فهبدأ احط ايه، بصوا شايفينها لسه لقيتها لسه طرية. فيعني معناها انها محتاجة تتحط لها كمية الرز الباقية اللي معايا. فحطت لها كمية الرز كده، هي بالظبط خدت 5 معالق مليانين رز. بسم الله بقى نبدأ تاني ونبدأ نطحنها تاني حلو وننعمها في الخلاط. بسم الله. بصوا شايفينها بقت شبه عجينة كفتة الرز. بالظبط هي كده تقريبا نفس الخطوات، بس الفرق بدل اللحمة حطينا بسارية. طبعا ده بروتين وكالسيوم جميل جدا ومغذي للعظم ولكل حاجة. فسفور الغلابة زي ما بيقولوا. حاجة سهلة وبسيطة وجميلة وموفرة واقتصادية. ما تنسوش بقى واحنا بنفرمها كده اللايك والاشتراك في القناة والكومنت. عايزة كومنت حلو منكم كده. بصوا هنا بقى، بصوا شكلها بقت بعد ما طلعت. هو لازم يبقى بنفس الطريقة دي، هي بتبقى بتلزق عادي، ما تقلقوش. وما تقلقوش واحنا بنعملها. نبدأ نصبحها، مش هيبقى فيها اي مشكلة. يا دوب بس هندهن ايدينا بالزيت. بصوا دهنت ايدي زيت. بصوا وابدأ بقى ايه اصبحها او اعملها كور. انا عملت ده وعملت ده عشان اوريكم. بصوا ما بتلزقش، ما تخافوش منها. بصوا كمان واحدة. بسم الله. كمان انا هعمل معاكم كام واحدة كده، وابدأ اعملها انا ايه، اكورها واصبعها كده لوحدها. حاولي تخلي ايدك هي الميزان، ان انت تحاولي ان انت تخلي الصوابع نفس الحجم او نفس يعني الكمية قد بعضها. شايفين؟ مهم. كمان واحدة. بصوا انا عملت يعني كام واحدة وايدي هي بنفس الزيت اللي خلصتها كلها كده. هكمل الكمية لوحدي وارجع لكم. هنا بقى خلصت الكمية، عملتها صوابع زي ما انتم شايفين. ما شاء الله بصوا شكلها ولونها حاجة جميلة، والعجينة كانت ناعمة. فما تقلقوش منها خالص. حاجة كده كانت سهلة وبسيطة. بصوا ما شاء الله يعني. هتجربوها وهتدعولي. هنبدأ بقى نحط طاسة الزيت على النار تسخن. بسم الله. بصوا حطينا بقى هنا تسخن، كنت لسه حطاها. فاسيبها تسخن شوية وايه وابدأ احط فيها ايه الكفتة بتاعة البسارية. بسم الله. اول ما تسخن ما تنسوش بقى الاشتراك في القناة. هنا بدأت تسخن اهي. هبدأ بسم الله بقى كده ايه انزل بالكفتة واحدة واحدة. ما شاء الله كده. بصوا بسم الله اهي كده. بصوا ده دليل ان الزيت سخن خالص اهو. بصوا ما شاء الله. هكمل الكمية بسرعة. تمام كده. حطيت بقى اكمل الكمية برضو لسه معايا. هحط الكور كلها مرة واحدة.
متخافوش مش هتلزق في بعضها، يعني سهلة وما تخافوش ما شاء الله. بصوا هتبدأ اول ما تمسك نفسها شوية هبدأ اقلبها بقلب شوية كده. كده بدأت ايه، ما بتشربش زيت خالص، ما تقلقوش. بصوا انا مش كنتش حاطه زيت ياما، وهتشوفوا لاخر لحظه ان الزيت فضل زي ما هو، ما بتشربش اي زيت. بالطريقه دي جميله جدا، غير وانتي بتقليها لوحدها. يعني لما بتيجي تحمريها هي بس كده بالدقيق عادي وهي لسه صحيحة، يعني بسرياية سليمة، بتشرب زيت. دي بقى الطريقة دي ما بتشربش زيت نهائي، يعني موفرة في الزيت، وكمان موفرة ايه في البروتين. يعني بروتينها غني جدا وجميل جدا، يعني وصحية جدا، وهتعجب الولاد لان مش هيعرفوا دي ايه. بصوا ما شاء الله. بصوا تمام. هنبدأ كده ايه، اول ما تاخد اللون بص بقلبها بقلب كده، لان هي ما شاء الله بدأت تمسك نفسها في النار، يعني حاجة كده ما شاء الله. ابدأ بقى ايه، هجيب لكم واحدة تشوفوها. بصوا بصوا ما شاء الله، بصوا بقت عاملة ازاي. يلا بقى نبدأ نقلبها. هنبدأ بقى ايه، تاخد اللون. بصوا بدأت تاخد اللون اللي انا عايزاه كده، اللون ده. النار بصوا الزيت زي ما هو ما فيهوش اي حاجة. هكمل الكمية طبعا. هنا هنكمل بقى، دي الصوابع اخر حاجة معانا، برضو هنقلبها كده اهي. هي بتبقى محتاجة نار وسط، مش عالية ومش واطية. ما تبقى تخلوهاش هادية خالص، لأ، ولا عالية ولا هادية، وسط. هتبدأ تستوي معاكي بسرعة، عشان تستوي من جوه ومن بره، ما تبقاش نية من جوه. كده خلاص بقى نطلع الكمية بتاعتنا. وفي نفس الطاسة بس دي، بعد ما نطلع الكمية دي كده، بصوا انا هوريها لكم كمان لما تكون بعد ما وانا بطلعها. بسم الله. بصوا شايفين الجمال. شايفين كده، تبقى دي تاكليها وهي سخنه، ما تاكلهاش وهي بارده خالص. يعني تبرد لا ما تتاكلش. احنا فضينا بقى الزيت بتاعنا اللي كان باقي معانا، فضيناه في حاجه، وخدنا بس منها كام معلقتين 3، وحطينا فيها بصلايه صغيره كده او وسط، تبدا تتحمر. عايزه تفرمي البصلايه في الكبه افرميها، عايزه تقطعيها بالسكينه عادي كده قطعيها. أنا هنا كنت مقطعاها بالسكينه. هبدا بقى ايه، اول ما تبدا تاخد اللون معايا شوية، ابدأ ان احط عليها ايه، فصين توم 3 كده. هي كده هنا بدأت تصفر شوية معايا، فهنزل بقى عليها بالثوم. بصوا يعني كام فص توم كده مفرومين. بسم الله. وابدأ اقلبها حلو جدا. اول ما برضو تبدأ تتلون معايا بقى ايه كده وتاخد لون حلو، هحط عليها الصلصة. بس طبعا هي لسه دلوقتي انتي ممكن في الوقت ده، انا حطيت هنا الملح عشان تحمر معايا شوية بسرعة. في الوقت ده انت ممكن تعملي ايه، ممكن كمان تحطي فلفل الوان تقطعيه معاها. يعني ممكن فلفل او فلفل اخضر عادي مش حامي، عايز تخليها حامية حطيها عليها. ياخد برضو مع البصلة تشويحة حلوة وتحطيها. انا هنا ما عملتش كده الحركة دي، بس ممكن تعمليها فبتديها برضو تست حلو. هنا بقى احط الطماطم. بسم الله. يعني بتحطي الكمية اللي يدوب على قدها، يعني ما بتكتريهاش. تمام. ابدا بقى اسيبها تتسبك كده وتتقل شويه وتستوي الطماطم. بسم الله. بص هنا بدات تستوي الطماطم معايا، بص بقت عامله ازاي، ما شاء الله بقت جميله. هبدا بقى اديها شويه ميه صغيرين كده، عشان ابدا ايه، هنزل فيها الكفته. فلازم ايه، تبقى فيها شويه حركه كده، شويه ايه متحركه. بس انا سبتها تتسبك عشان دي بهارات عندي حباش كده على بعضه، اللي هو كمون وكزبره وشطه، ببقى عاملاهم على بعض. هنا بقى هنبدأ كده. بصوا اول ما تغلي كده هبدأ بقى انزل فيها ايه، الكفتة بتاعتنا اللي احنا لسه محمرينها. بسم الله. انا حطيت كمية نص الكمية، لان في عندي بيحبها كده وفي بيحبها كده. حطيت شوية كده وسبت حبة صغيرين متحمرة بس. بصوا كده جمالها، تغلي غلوتين بالظبط وتفرجي على الجمال. بصوا بقى ما شاء الله، حاجة كده كانت جميلة وبسيطة وسهلة. بصوا ما شاء الله شكلها عامل ازاي. جربوها وادعولي. حاجة كده ما شاء الله، ربنا يديمها علينا نعمة ويحفظها من الزوال وأبدلنا خيرا منها، اللهم امين يا رب العالمين. بصوا الجمال. جربوها هتعجبكم جدا. هي حاجة سهلة وبسيطة وجميلة بجد،
شايفين ما شاء الله. انا هجيب لكم الطبق كده اقرب لكم منه، يعني انا احاول هشيله بايدي احسن. بصوا ما شاء الله، بصوا شكلها عامل ما شاء الله. ربنا كده يديمها علينا نعمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.